السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. اليوم جبت لكم قارص المالحين كيجيو لذاذ بزاف. درتهم عند صاحبتي، عجبوني وعجبني المذاق ديالهم وعطاتني المقادير ديالهم وجربتهم عندي وصدقوا ليا، وقلت علاش لا ما نشاركش لي معكم حتى نتوما الوصفه ان شاء الله باش تكون معتمده عندكم ان شاء الله وتبقاو ديروها ان شاء الله. في المقادير ديالها كما كتلاحظوها بساط. في المقادير نحتاجو الموطاد، معلقه كبيره ديال الموطاد، انا نحتاجو نص كاس ديال الماء، نص كاس ديال الزيت، 300 غرام تقريبا، حوالي 300 غرام ديال الطحين، ولا على حسب الخليط، لان كاين الطحين اللي كيشرب وكاين الطحين اللي ما كيشربش. وعندي هنا عندي نص ساشيه ديال خميره الحلويات، معلقه ديال طماطم ديال مركز، عندي هنا معلقه وعلى حسب الذوق ديال الهريسه، معلقه كبيره ديال الخل، معلقه ديال الزبده، عندي التحميره، معلقه ديال سنيده كاكاو، عندي هنا الابزار، سكينجبير وشويه ديال الملحه. نبداو في طريقه التحضير ان شاء الله. اول حاجه نبداو بالزبده، ناخذ هاد المعلقه ديال الزبده وغنخدموها مع هاد المعلقه ديال السنيده باش ما تكونش الزبده صعيبه، وشويه د الملحه. نخدموا الزبده باش تجينا سهله في الخدمه ديالها، باش ما تكون ليناش كوارت ما غاديش تبغي تذوب لينا. وبالنسبه للهريسه والابزار، بالنسبه ليهم اللي كياكل الحار عيديهم، واللي ما كيبغيش الحار بلا ما يديرهم. انا عندي بناتي صغار درت عا شويه ديال الابزار، ما بغيتش نكثر الابزار، ودرت شويه ديال الهريسه على حسب الاختيار. كاين اللي كيبغي الحار، كاين اللي ما كيبغيش. نزيد عليهم هاد معلقه ديال طماطم مركز، وهاد معلقه ديال سميتو ديال الهريسه. نحاولوا نخدموا هاد الزبده باش تذوب لينا. نضيف عليهم هاد التوابل، نزيد عليهم هاد نص كاس ديال الخل، عفوا نص كاس ديال سميتو ديال الزيت، معلقه ديال الخل ونص كاس ديال الزيت. انا زدت دابا الزيت باش نخلط هاد المكونات على حاجتي دابا في سميتو الزبده باش تذوب. هاد المعلقه ديال الزبده خصنا نحاولوا معاها باش تذوب. نسيت ما جبتهاش من الثلاجه، نتوما جبتوها من الثلاجه من قبل، باش ما جبنا الزبده من الثلاجه قبل كتكون طلقات لينا. انا حتى الاخير لحظه نسيتها، اخير لحظه جبت الزبده. ماشي مشكل، نزيدو عليها نص كاس ديال الماء، ونزيد عليهم معلقه ديال الخل، وغنزيد 2 معالق ديال الموطاد، يعني معلقه كبيره. الا درنا الصغار نديرو 2 معالق، درنا معلقه كبيره نديرو معلقه. صافي نحاولوا نخدموا هادشي مزيان. هاد سميتو كله يذوب لينا في هاد الزيت والماء والموطاد، وكيجيو زوينين بزاف. ان شاء الله تجربوهم وتكتبوا لي ثاني في التعليق بحال الوصفات اللي جربتو ان شاء الله يا ربي. وكنفرح ملي كتقولوا لي الوصفات ديال كيصدقوا، الله شاهد. شكرا لكم وشكرا لكم على التحفيزات ديالكم وعلى التعليقات الزوينين. غنزيد عليهم دابا شويه ديال الطحين، وغنزيد نص خماعه. صافي نبقاو ندخلو دابا الطحين شويه بشويه. كما قلت لكم الهريسه وسميتو الابزار ممكن نزيدوهم على حساب سميتو اللي كيبغي الحار، ولا نتفاداو كاع الابزار ونديرو على الهريسه
ان شاء الله شي دابا ندير لكم الحصه سميتو ديال الزعتر. قيشلات مالحين بالزعتر والمعدنوس حتى هما كيجيو زوينين. فين ما ذقت شي حاجه عجباتني ان شاء الله غنشاركها معكم، غنجربها الا صدقت لي ان شاء الله وغنشاركها معكم. انا الوصفات اللي كنعطيكم ما كنحطهمش لكم حتى نجربهم. صافي كنبقاو مستمرين هكا، كنزيدو الطحين شويه بشويه حتى تجمع لينا العجينه. ها هي العجينه بعد ما جمعناها ما نخليوهاش قاصحه، خصنا نخليوها جاريه كما كتلاحظوا هي جاريه العجينه، ما كنخليوهاش قاصحه. صافي نجمعوا العجينه وندوزو ان شاء الله باش نشكلوها. دابا كناخذوا هاد الوراق ديال الطبخ كنحطوا عليها هاد العجينه وكنحاولوا كنحطوا عليها هاد العجينه كنحطوا عليها بلاستيك غذائي باش ندلكوها. نحطوا عليها هاد البلاستيك غذائي ونحاولوا نساحوها فوق هاد البلاستيكات، بين هاد البلاستيكات نحاولوا نساحوها كلها. ساهله والطريقه ديالها سهله بزاف ان شاء الله. كنتمنى تعجبكم وتجربوا الطريقه وتولي ان شاء الله معتمده عندكم. كما حتى انا طلبتها وعجبتني وعودتها ثاني مره هذه باش نعاودها. هي العجينه بعد ما دلكناها تقريبا كتكون عندنا سنتيم ديال السمك ديالها كما كتلاحظوا، سنتيم في السمك ديالها. دابا نحاولوا نهزوها سميتو الطاوه اللي كتدخل لينا الفرن، نحاولوا نهزوها نديرو فيها هذا. ها هي بعد ما حطيناها في الطاوه اللي كتدخل لينا الفرن نحيدو ليها البلاستيك وندوزو باش نقطعوها. صافي نحاولوا دابا نقطعوها. بقاو مستمرين هكا باش تجينا بالنسبه اللي بغاوها تكون نفس الحجم يقطعوها بسميتو يديروا المسطره كتنفع. وبالنسبه للناس اللي كيديروها كوموند اللي بغاو يديروها كوموند خصهم ضروري يكون نفس الحجم، خصهم يديروا المسطره باش تجيهم نفس الحجم. بعد ما سالينا كله هكا مايل كنعاودو عاوتاني من الجنب عاوتاني كنعاودو عاوتاني نقطعو. ودابا اللي كنتحكموا في الحجم اللي بغينا. ها هي العجينه بعد ما سالينا القطع ديالها. اللي بغى بالنسبه اللي بغى معينات يدير طول يقطع العجينه كلها طول عادي يقطع عاوتاني معوج. وبالنسبه اللي بغى مربعات يقطعوا كله بين مربعات يقطعوا كله الاتجاه واحد، يقطع الاتجاه ونفس الاتجاه عاوتاني منين كيجي ما يعوجش يديه. صافي دابا الفران سخنته من قبل ندخلوها للفران حتى طيب ونعاودو نتلاقاو باش نشوفوا الشكل النهائي ديالها. هذا هو الشكل النهائي ديال سميتو المملحات ديالنا بعد ما طيبناهم. كما كتلاحظوا الشكل ديالهم كيجيو زوينين وبساط في الطريقه ديالها في المقادير في الطريقه ديالهم. الطريقه ديالهم كتجي بسيطه. غنقطع معكم باش تشوفوا سميتو كيتقطع ما كايناش بكل سهوله كيتقطع، ما نحتاجوش زعما شي جهد باش نقطعوه. كما كتلاحظوا هذا هو الشكل ديالهم. كنقيسوهم وكيجيو مقامشين وزوينين. ان شاء الله عاد جربوهم وغيصدقوا لكم وتكتبوا لي في الكومونتير ان شاء الله ملي تجربوهم. الا صدقوا معكم كتبوا لي في الكومونتير وشاركوا الفيديو مع الاصدقاء والاحباب ديالكم. شكرا جزاكم الله خيرا.